سيدنا عقبة بن عامر رضي الله عنه بيقول كانوا قاعدين مع النبي عليه الصلاة والسلام، فالنبي عليه الصلاة والسلام قال إياكم والدخول على النساء، يعني المرأة اللي مش محرم ليك، مش أختك مش زوجتك مش عمتك مش خالتك، ما تتساهلش إنك تدخل عليها عشان ما تشوفهاش فتقع محبتها في قلبك، ما يحصلش تساهل في الكلام، ما يحصلش اختلاط. فواحد من الصحابة سأل سؤال بديهي جدا وناس كتيرة بتسأله، قال يا رسول الله رأيت الحمو اللي هو أخو الزوج، احنا عايشين مع بعض ومرات أخويا دي زي أختي، زي ما الناس بتقول بقى دي لو عريانة غطيها والكلام ده. فقال صلى الله عليه وسلم الحمو الموت، يعني اوعى تتساهل في حاجة زي كده. طب ليه؟ بيقفل علينا عليه الصلاة والسلام ويسد باب الفتنة ويسد باب الشهوة، لأن الأصل في أي علاقة بين الرجل والمرأة إن لما يحصل تجاوز ممكن تصل إلى الإعجاب، ممكن تصل لأنها تبقى فواحش، فبيسد عليك الطريق من الأول. فما تقولش أصلها زي أخت، ما تقولش أصل أنا لو شفتها عريانة هغطيها أبدا، إنما نلتزم باللي الشرع قال، إن الأصل في المعاملة بين الرجال والنساء فيها قواعد الشرع حطها وضوابط، ما نتجاوزش الضوابط دي علشان ما نزلش. فلما الصحابي قال له كده يا رسول الله حمو، يعني الموضوع سهل بينا، قال له لا ما هو سهل، اوعى تتساهل فيه ولا تنظر إليها نظر شهوة، وما تدخلش عليها بدون استئذان، وما تتكلمش كلام ملوش داعي، أو ما تتكلمش كلام بدون حاجة أو بدون ضرورة. إن الأصل إن إحنا بنقفل الأبواب دي عشان نسد الباب ده على الشيطان، يبقى ما يدخلش على أي حد ما هيش محرم ليه، وخصوصا الناس اللي ممكن يكون في تساهل، إن أنا بحكم القرابة، بحكم إنها زوجة أخويا، بحكم إن إحنا ساكنين في بيت واحد أدخل وأطلع أبدا. إنما الشرع شرع علينا الاستئذان، وشرع علينا إن الكلام يكون على قدر الحاجة. عشان كده لما نشوف في قصة موسى عليه السلام لما مر على المرأتين سألهم السؤال على قدر اللي هو عايز يعرفه بس، ما خطبكما، كلمتين اتنين، البنات ردوا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. يبقى حطينا القاعدة إن ما ينفعش الكلام مع أي واحدة مش من محارمي، زوجتي أمي خالتي عمتي، إلا بالضوابط الشرعية دي. فاوعى تتساهل بقى في الموضوع ده. يبقى مش الحمو الموت إن الحمو ده شخص وحش، لا، حمو الموت إن الحمو بيبقى أو أخو الزوج موجود دايما في البيت، فطبيعي إن يدخل ويطلع. فاوعى تتساهل في حاجة زي كده، تدي أبواب الشيطان عشان أنت تبقى قلبك سليم والنساء كمان يبقى قلبهم سليم، وما يحصلش أي تعلق، ما يحصلش أي مشاكل. يبقى نسد الباب ده على الشيطان عشان ما يحصلش حاجة بعد كده ما ترضيش ربنا سبحانه وتعالى.